السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة المفيد من كتاب تقدم. المفيد من كتاب لا تكن لطيفا أكثر من اللازم، تأليف ديوك روبنسون. يتحدث في هذا الكتاب عن تجنب 9 أخطاء ضارة بالإنسان، وهذه الأخطاء هي التي يرتكبها الأشخاص اللطفاء وقد تؤدي إلى تدمير حياتهم. الخطأ الأول: محاولة أن تكون كاملا. الخطأ الثاني: القيام بالتزامات أكبر من طاقتك. الخطأ الثالث: عدم قول ما تريد. الخطأ الرابع: كبت غضبك. الخطأ الخامس: التعقل لحظة الاندفاع. الخطأ السادس: الكذب البسيط. الخطأ السابع: إسداء النصح. الخطأ الثامن: إنقاذ الآخرين. الخطأ التاسع: حماية من يشعرون بالحزن. من مقدمة الكتاب: سواء كنت رجلا لطيفا أو امرأة لطيفة، فمن المحتمل أنك تكرر الوقوع في هذه الأخطاء 9 بما يضرنك. ولفهم هذه الأخطاء يجب أن نلقي الضوء على صفة اللطافة ذاتها. لقد تمت تربيتنا على أن ننسجم مع إخواننا وأخواتنا، وأن نتخذ الكثير من الأصدقاء، وأن ننمي شخصياتنا لنكون أسوياء ومقبولين اجتماعيا. نراعي مشاعر الآخرين ونكون دوما في عون المحتاجين. باختصار، أن نكون شخصيات لطيفة. وصارت تلك التربية ذكريات ثابتة راسخة تقوم بدور الضمير الناقد لأفعالنا أو حواس اللطافة لدينا. ويجب أن نعترف أولا بأنه ليس كل شيء سيء في كوننا لطفاء. فمن جانب، يؤكد علماء النفس أن الذين يراعون مشاعر الآخرين يكونون في صحة جيدة وسعادة أكبر من الأنانيين. ومن جانب آخر، تحمينا اللطافة من النقد والإحراج والرفض. الخطأ الأول: محاولة أن تكون كاملا. نحن اجتماعيون بطبعنا، وأسرنا وأصدقاؤنا والعالم بشكل أوسع هم من علمونا أن نصبح أشخاصا، وأن نفكر ونبدع ونستخدم اللغة وننمي مهاراتنا، وأعطونا المعايير التي سنستمر في استخدامها للحكم على المبادئ الإنسانية. ومن هنا تنشأ النزعة إلى الكمال، فنحن نجتهد لكي نكون كاملين لنفي بالمعايير التي وضعها الآخرون في محاولة لا شعورية لإرضاء أنفسنا عن طريق إرضاء أولئك الآخرين. وحاجتنا العميقة لنكون مقبولين اجتماعيا، وهذا ما تدربنا عليه أكثر من تدربنا على قبولنا لأنفسنا. إلا أن محاولة أن نكون كاملين تكون خطأ في مثل الحالات الآتية: عندما تستغرق في الحفاظ على صورتك سليمة أمام المجتمع، عندما لا تكون مستعدا أو مؤهلا للقيام بما يتوقع منك الآخرون، عندما تؤدي بك هذه النزعة إلى وضع معايير غير واقعية لنفسك، عندما تتكلف في أداء الأعمال من الطاقة والوقت والمال والقلق أكبر مما تستحق هذه الأعمال، عندما لا ترضي نفسك أبدا، أو يكون سعيك نحو الكمال سببا في تدمير صحتك العاطفية أو البدنية، أو أن ينتهي بك الحال أن تكره ما تفعله. ويتساءل: ولكن كيف تستطيع أن تتحرر من سيطرتها، ومن أين تبدأ؟ والجواب: تستطيع أن تبدأ بقدرتك على اتخاذ القرار، وهذه القدرة هي أثمن ثرواتك. وهناك خطوتان يجب اتخاذهما على الفور. الخطوة الأولى: قرر أن النزعة الدائمة نحو تحقيق الكمال تعتبر خطأ وتؤدي إلى عكس المطلوب. الخطوة الثانية: قرر أن تتوقف عن هذا الخطأ، وستبقى عاجزا عن الحركة حتى تتعهد فعليا بالتوقف. وهناك 3 مبادئ رئيسية. أولها مبدأ الاعتماد المتبادل، وهو ترك اعتمادية الطفولة واستقلالية المراهقة، وننتقل إلى مرحلة وسطى من الاعتماد المتبادل مع الآخرين، بما يؤدي إلى النضوج والسلامة النفسية. المبدأ الثاني: مبدأ المصلحة العامة. بوصفك مساهما واحدا في المجتمع الإنساني الكبير، وتضع لنفسك توقعات معقولة، لأنك تعلم أنك إذا حاولت إرضاء الجميع فإنك تجعل نفسك أسيرا، ولكنك إذا حاولت أن تخدم مصالح الجميع بما فيهم نفسك فإنك في الحقيقة تحرر نفسك. والالتزام الضروري الآخر هو قانون الحب الغير مشروط، وهو القيمة السامية التي تجعل جميع القيم الهامة الأخرى ممكنة.
وهذه المبادئ هي أيضا الاهتمامات الكبرى لمؤسسي الأمم وقادتها. أخيرا، تقبل كونك غير كامل، تقبل كونك إنسانا، واتفق مع الناس الذين ينتقدونك بوجه حق، وتجنب أولئك الأشخاص الذين يريدون منك دائما أن ترضيهم والذين ينتقدونك باستمرار لعدم كمالك، وستظل شخصا لطيفا. الخطأ الثاني: القيام بالتزامات أكبر من طاقتك. عادة ما يوقعنا لطفنا في مأزق إذا قلنا لا لشخص ما يطلب بعضا من وقتنا نشعر بالأنانية والذنب، وإذا حاولنا أن نفعل كل ما يطلب منا فإن التعب يستنزف حيويتنا، وعندما نتحمل من الالتزامات ما لا نطيق نصبح أيضا غاضبين في أعماقنا على الرغم من عدم تفكيرنا في هذا. ما السبب الذي يجعلنا نتحمل من العبء ما لا نطيق؟ هي محاولة لتحسين الصورة كشخص لطيف وكفو، وبغير ذلك نشعر بدونيتنا وعدم أهميتنا وقلة قيمتنا، فنقتل أنفسنا جهدا لمحاولة إثبات العكس. ولتغيير التقدير المنخفض للذات يستخدم البالغون 3 أحجار أساسية لبناء صورة إيجابية لأنفسهم. أولا، النجاح القائم على معايير المجتمع، والتي من ضمنها الحصول على تقديرات دراسية عالية، لفت الأنظار بالشكل والمظهر، الفوز بالجوائز، أو أن تكون غنيا وذا نفوذ. لكن المشكلة في هذه المعايير أنها ليست في متناول الأشخاص الضعفاء والفقراء وغير الموهوبين، لذا فهو يدفعك للمنافسة مع الآخرين، وفي الغالب لتحمل من الأعباء ما لا تطيق. ثانيا، خدمة الصالح العام، وهنا فكرة أن تكون ذا قيمة عندما تساهم في إشباع حاجات الناس، ومع ذلك فهو يعتمد على الأداء مثله مثل الأول، ويجعلنا نعتقد أننا نكتسب قيمتنا من انشغالنا الزائد ومن تفوقنا على أنفسنا، لهذا فهو أيضا يغرينا بتحمل المزيد من الأعباء. ثالثا، تقدير قيمتك كإنسان، تؤكد هذه الفكرة على قيمتك كما أنت ودون مؤهلات أخرى بوصفك أحد أفراد الجنس الإنساني مهما كان. ولكن افترض أن إحساسك لتقدير الذات منخفض ومتعمق حتى أنك لا تتمكن أن تقوم بهذه التأكيدات الإيجابية لنفسك. إليك 3 تمرينات يمكنك أن تؤديها. الأول، امتدح جوانب قوتك وركز على مزاياك ومواهبك. الثاني، تدرب على قول لا عن طريق التخيل أولا، والامتناع عن قول نعم والتي قد تندم عليها فيما بعد. الثالث، قل لا في الحياة الواقعية لكل ما من شأنه أن يشعرك بالتردد أو عدم الراحة. ثم اسعى دائما للتوازن الحياتي بين المتناقضات، وهناك 3 أسس للاحتفاظ بالتوازن الضروري. الأول، طور على التو اتجاها قيما لحياتك على أن يكون طويل المدى، بتحديد ولعك الأكبر وإعطائه المكانة التي يستحقها في حياتك، وتحديد أهدافك طويلة المدى. الثاني، استجب بذكاء لطلبات الآخرين التي تستهلك وقتك وجهدك، فأنت غير مضطر للموافقة على الفور، وتحقق من هذا الطلب إذا ما كان يسهم في المصلحة العامة أو يتوافق مع أولوياتك طويلة المدى ويتناسب مع مهاراتك أو مقبول الأداء كجزء من عملك وبإمكانك إنجازه بالرغم من الالتزامات الأخرى. عندئذ يمكنك الموافقة. الثالث، نظم وقتك المحدود كما تراه بطريقة فعالة، ولا تنسى أن تحدد مواعيد الراحة مسبقا، لأنه من لا يتقن فن الراحة لا يتقن فن العمل. وإذا نظمت حياتك ستتفادى الذهاب إلى السرير منهكا وغاضبا والاستيقاظ في اليوم التالي مكتئبا. ومنذ اليوم لن تؤسس تقديرك لذاتك على إرضائك للآخرين أو على مقدار ما تقوم به من الأعمال، وبدلا من ذلك ستقدر نفسك وتكون مشغولا عن حياتك متوصلا إلى قرارات تمكنك من المساهمة الفعلية في المصلحة العامة، وبالتالي تفيد نفسك وستظل شخصا لطيفا. الخطأ الثالث: عدم قول ما تريد. هناك 5 تعاملات اجتماعية تبعث على الصمت، بعضها شخصيا وبعضها مبتذلا. الأول، التعامل الذي سوف يكلف الآخرين شيئا ما. أنت لا تطلب من صديقك أو جارك أن يعمل شيئا لأجلك لأنك لا تريد أن تتطفل عليه، لذلك تقوم بالعمل بنفسك حتى في زحمة مشاغلك حتى لا تبدو متطفلا. الثاني، التعامل حين نكون خائفين إن ما نريده سوف يسبب صراعا.
بالطبع تفزعنا فكرة إغضاب الناس منا لكونها فكرة قبيحة. تجلس بجانب شخص مدخن ولديك مشاكل في الرئتين أو لا تحب رائحة التدخين، ولكن تكون غير راغب أو غير قادر أن تطلب منه أن لا يدخن. ثالثا، عندما يرتكب الناس خطأ يكلفنا، أو عندما يحاولون أخذ مصلحة منا، كمثال أن صديقا قمت بعمل قرض له والآن فات موعد استحقاقه ولا تشير إليه أبدا ولا تقول له أي شيء أيضا. رابعها، التعامل الذي تشكله السلطة المتبلدة أو من يستأسدون علينا. تود أن يتوقف الرئيس عن فرض عمل كثير جدا عليك، ولكنك تصر بأسنانك في صمت. أو وصف طبيبك بسرعة دواء لن يفيدك، ولكنك لن تتفوه بكلمة واحدة. خامسها، التعامل عندما نحتاج أو نريد شيئا نحبه. نأمل أن نحصل على ما نحب بدون الاضطرار للطلب مباشرة، أي لا نستطيع التعبير عن رغباتنا بوضوح. ندفع أثمانا باهظة أحيانا مقابل صمتنا، ونظل نعاني في 5 دوائر من العلاقات: دائرة الغرباء، دائرة أصحاب الحرف، دائرة أصحاب المناصب الهامة، دائرة الأصدقاء، ودائرة المقربين. لكن لماذا لا نقول ما نريد؟ نعتقد أنه غير مناسب اجتماعيا، أو هكذا علمنا آباؤنا أن الأشخاص اللطفاء لا يتحدثون عن متطلبات أنفسهم. أو لا نريد أن نظهر بمظهر ضعيف، فقد تعلمنا أن القوي لا يحتاج لمساعدة الآخرين. أو نشعر بالقلق بخصوص مشروعية مطالبنا، فلطالما تعرضنا للتوبيخ والتقليل من القيمة عندما طلبنا شيئا ونحن أطفال. أو ربما لأننا نخشى الرفض، حيث تصبح عادة عدم التعبير عما نريد عادة مستمرة مدى الحياة، مترسخة من الطفولة في عقلنا المعقد. ولما لهذا التصرف من الأضرار ومنعنا مما نستحق وتبديد طاقتنا، هناك عدة إجراءات للمعالجة. 1. اعترف بأن عدم التعبير عما تريد خطأ محبط للذات. الثاني، اتخذ القرار بأنك لن تعود أبدا للتصرف بهذا الشكل. 3. استعن بمساعدة الآخرين. ولن تساعدك الإجراءات الثلاثة مباشرة، فهذه العادة تحتاج إلى وقت وإلى تغيير بعض المنظورات والمفاهيم. فهي تتطلب أولا التفريق بين حب الذات والأنانية، وثانيا كن حاضرا حضورا تاما للأشخاص المهمين بالنسبة لك. فلا مشكلة أن يراك أحدهم وأنت قلق أو ضعيف أو باك أو فاشل. وعندما تحس بالحرج أو الخوف أو عدم القدرة على اتخاذ قرار صارم، اطلب الحصول على المعلومات وتدرب على الإصرار وفرض إرادتك على الآخرين بصورة مناسبة مع الأيام، وستكون علاقاتك مرضية أكثر من ذي قبل، وستظل شخصا لطيفا. الخطأ الرابع، كبت الغضب. عندما أتحدث عن الغضب، فأنا أشير إلى التكدر الداخلي الذي نشعر به عندما نعتقد أن الآخرين قد هددونا أو قاموا باستغلالنا أو أساءوا معاملتنا بطريقة ما، بالإضافة إلى شعورنا بالرغبة الملحة في الانتقام. وإذا فشلت في التحكم بغضبك أو أفرغته عن عمد، فقد تحطم علاقاتك أو تهدد بقائك في الوظيفة، وربما حياتك بعينها. إلا أنك لابد أن تعرف أن شعورك بالغضب بحد ذاته لا يعتبر خطأ، فهو شعور طبيعي ولا إرادي. ولكن لماذا يعتبر كبت الغضب خطأ؟ أولا، لأنه يجعلنا أشخاصا مزيفين، حيث نلتهب من داخلنا ولكننا نحاول الظهور بصورة هادئة. وثانيا، لأنه يتحول بالتدرج إلى كره مدمر للنفس. وثالثا، إنه لا يحررنا من رغبتنا المدمرة للثأر والانتقام، وهنا قد يؤدي إلى المغالاة في ردة الفعل أو عدم الصراحة وسوء التوجيه والمرض الجسدي أيضا. والطريقة المثلى للتعامل مع الغضب هي بالخطوات التالية: 1. تقبل حقيقة غضبك. 2. خذ وقتا لكي تعود إلى رصانتك. 3. ابتعد البعد الملائم إذا لم يؤهلك المكان والزمان لإدارة غضبك. 4. حدد ما ستقوله قبل أن تقوله. أما خطوات التعبير عن الغضب، فالخطوة الأولى: عبر عنه بصراحة لمن أساءوا إليك وليس لغيرهم. الخطوة الثانية: ارفع مستوى الإدراك وتكلم عن خوفك من التعبير عن غضبك وعن عواقب ذلك على العلاقة والثقة. الخطوة الثالثة: صف الإساءة وبما شعرت ووضح السبب، أي برر غضبك. الخطوة الرابعة: أخبر من أغضبوك بما تريد منهم بالضبط. ولكن إذا لم تنجح الطريقة،
قد تحتاج إلى الإعادة والإصرار أو الاعتذار عن غضبك أو تغيير معاملتك للأشخاص أو تجنبهم أو حتى قطع علاقتك معهم. ولا تنسى أن المسامحة شيء مهم، والتخلص من الضغينة تؤدي إلى الشعور بالشجاعة والوضوح والبصيرة والنوايا الحسنة. وعندما تفعل ذلك ستشعر بشكل دائم أنك أكثر طبيعية، وستهنئ نفسك على التطور وتستمتع بنفسك أكثر، وستظل شخصا لطيفا. الخطأ الخامس: التعقل لحظة الاندفاع. كأشخاص لطفاء نحن لا نثار عن طريق غضبنا على الذين وجهوا إلينا الاتهام بدون سبب، أو تشاجروا معنا لمجرد سوء الفهم، أو قاموا بتشويه شخصيتنا أو هددوا سمعتنا. ولأن الاستجابة العقلانية لا تجدي مع التهور، وتوضيح الأسباب لا يؤدي إلى تقليل الفجوة، لأن مهاجمين في هذه الأحوال غير مهتمين بسماعنا ندافع عن أنفسنا، وإن قصدنا الحسن واستجابتنا المنطقية لا تؤدي إلى حل الخلاف، ولكن إلى جعله أسوأ والخسائر أعظم. وإذا كنت تريد طريقة فعالة بديلة للاستجابة، فإن الخطوة الأولى حتى قبل أن تعرف ما ستفعله في مكانه هو أن تقرر أنك لن تدافع عن نفسك بعد الآن. وبعد ذلك تحفظ عن ظهر قلب أو تذيع مثل هذه الجملة: إن التعقل إذا واجهه تهور يؤذي أكثر مما يفيد، ولذلك فمن الآن لن أفعل هكذا، ولو أنني دافعت عن نفسي فسأجعل الأمور أكثر سوءا، ولذلك فمن الآن فصاعدا لن أقوم بهذا. إلا أنك لا بد أن تعرف الأشياء التي قد يهاجمك الآخرون بسببها، ومن هذه الأسباب ربما فسروا شيئا بشكل خاطئ على أنه ضار ويمثل تهديدا لهم. يعانون من أزمة نفسية أو عاطفية، لا يتفقون مع أفكارك، يشعرون أنك تقف ضد مصالحهم، لديهم أحكام مسبقة عنك بناء على جنسك أو أصلك أو نوعك أو توجهك، يشعرون باستياء حيال أنفسهم، يغضبوا بسبب أخبار تلقوها عنك، أو يكونوا مرضى أو مدمنين أو ضحايا عنف. لهذا تحديدك أسباب الهجوم يساعدك على الاستجابة بشكل أفضل. فخذ وقتا لتهدأ، وتفاعل مع مهاجمك عاطفيا، وحاول رؤية الأشياء من منظوره، واشعر بالألم الذي يشعر به، واستمع بحرص لكلماته، وعبر عن الأسى بخصوص ألمه، واطلب منه أن يستمع إليك بشكل عادل، لأنك استمعت إلى قضيته ضدك باحترام. وإذا لم تفلح فدعه يعرف أنك لن تسمح له بمهاجمتك أو معاملتك بطريقة سيئة، وإن كان ولا بد في النهاية اطلب منه الاتفاق على عدم الاتفاق، وستكتشف طريقة جديدة للاستجابة أكثر إرضاء وفاعلية من محاولة الدفاع عن نفسك بعقلانية، وستظل شخصا لطيفا. الخطأ السادس: الكذب البسيط. نحن معشر اللطفاء لا نكذب، لكننا نتجمل لضرورات كإصلاح بين اثنين في ظل ظروف تهديدية. قد يتجمل الرجل من أجل الحصول على فائدة ما، أو لإنقاذ شخص ما، والأكثر شيوعا أن نتجمل بإخفاء شيء من الحقيقة لتجنب الشجار مع هؤلاء الأشخاص المهمين بالنسبة لنا. وبدقة أكثر نكذب عندما نعتقد أننا لا نستطيع أن نحكي الصدق ونكون لطفاء في نفس الوقت. ولتجنب الصراع بين الأمانة واللطف، من الآن فصاعدا عندما تشعر بأنك محاصر ما بين الكذب أو أن تكون أمينا، فستتخذ الخطوات التالية: 1. فكر في المشكلة الأساسية على أنها مشكلتك في أن تكون أمينا مع الناس بخصوص عيوبهم أو توقعاتهم الغير حقيقية منك. 2. ابدأ حوارك بالحديث عن الخوف الذي ينتابك عند قول الحقيقة غير المريحة. 3. تأمل الجوانب المتعددة لتعرف كيف ومتى وأين تبدأ بالكلام. فكر في ماضيك مع هذا الشخص، قوة شخصيته العاطفية، وقوة العلاقة بينكما، وقدر الصراحة التي تستطيع علاقتكما تحملها، وعبر عن احترامك قبل التحدث عن فشلهم أو عيوبهم. وحتى عندما تفشل وتقرر أن الأفضل أن تتحدث بتجمل، فإنك تعرف أنك في صراع مستمر لقول الحقيقة كاملة متى تستطيع ومهما كلفك الأمر. وحتى عندما تفشل فستكون أكثر قيمة عند قول هذه الحقيقة الصغيرة المزعجة بصورة تلقائية، وستظل شخصا لطيفا. الخطأ السابع: إسداء النصح. إن إسداء النصح هو أمر تعودي، مثل إنفاق النقود.
الدارج أن معظم الناس يحاولون الحصول عليها من عدة مصادر، وهم عادة يدفعون مالا كثيرا في مقابلها. ودائما ما نتوقع النصيحة من اللطفاء من الناس يسدونها طوال الوقت، ولكنني أصر ببساطة: إن هذه الحقائق لا تعني أن النصيحة تفيدنا، ولكن لماذا إسداء النصح يعتبر خطأ؟ عندما نسدي نصيحة سيئة ربما نعاني من عواقبها الوخيمة، وهناك أسباب أخرى، ومنها إن إسداء النصح هو تقليل من شأن الآخرين، وكذلك إن إسداء النصح شكل من أشكال السيطرة، غير أن النصيحة عاجزة عن منح المساعدة الحقيقية التي يحتاجها الآخرون. وقد يطلب الآخرون النصيحة لأحد هذه الأسباب: إنهم لا يريدون تحمل مسؤولية مشاكلهم، فقد يكونون كسالى، يعتقدون أنه ليس باستطاعتهم حل مشاكلهم الخاصة، فهم مخطئون في ذلك، يبحثون عمن يلومونه في حالة اتخاذ قرار خاطئ. وهناك استثناءان من القاعدة يصبح فيهما تقديم النصح واجبا، وهما: الأول في مجال العمل، حينما يخطئ أولئك الأشخاص الذين يعملون تحت رئاستك. الثاني في حالات الطوارئ، كأن يكون هناك شاحنة تتوجه نحو شخص ما فتنصحه بالابتعاد عن الطريق، أو عندما يواجه الأطفال مشكلة ويقتربون من الخطر. إذن ما هو البديل لإسداء النصح؟ لخدمة من يهمك من الناس عندما يحتاجون إليك هناك 5 خطوات يمكنك اتباعها. الأولى: أبعد نفسك عن مشاكلهم، وهذا لا يعني الابتعاد عنهم أو إدارة ظهرك إليهم عندما يحتاجون إليك، ولكن فقط يعني لا تتحمل مسؤولية حياتهم. الثاني: التقمص العاطفي، وهو تصور ماذا ستشعر لو كنت مكانهم وتوضح لهم ذلك. الثالث: تشجيع الآخرين على التفكير في مدى أوسع من الحلول الممكنة. الرابع: إتاحة المعلومات المطلوبة. الخامس: حثهم بلطف على اتخاذ القرار، ويمكنك أيضا أن تلمح أن عدم الاختيار هو اختيار في حد ذاته، وأن عليهم في بعض الأوقات أن يقوموا بالتأجيل ويأخذوا وقتا للتفكير، إن هذا يحترم حريتهم. ولكن ماذا إذا كنت أنت الذي تعاني من مشكلة؟ هل تطلب النصيحة أو تتبعها؟ يجب أن تعرف أن مساهمة الآخرين في حياتك لا يعني أنهم سيبذلون جهدا لحل مشاكلك أو يتخذون القرارات نيابة عنك. أنت محتاج أن تكون مسؤولا عن نفسك. إن إسداء النصح واتباعه وجهان لعملة واحدة، لذلك ستتجنب إخبار الناس بما يجب أن يفعلونه، وستظل شخصا لطيفا. الخطأ الثامن: إنقاذ الآخرين الذين يدمرون أنفسهم. إن إحدى الحقائق المؤلمة في مجتمعات اليوم هو زيادة عدد الناس المحبوبين الذين يصرون بطريقة مباشرة أو غير مباشرة على تدمير حياتهم بتبني سلوكيات مدمرة ناتجة عن الجهل أو الغباء. كان ابن أختك طفلا ذكيا ومحبوبا، ولكنه ترك المدرسة الثانوية وظل يشتغل بأعمال يدوية أو يبقى بدون عمل، ولقد واجه مشاكل عدة، وقد سمحت له أختك بالبقاء في المنزل، ولقد كانت عادة تدفع له ما يخرجه من مأزق السجن أو الدين، ولكنها في النهاية قالت أن الأمر قد بلغ حده، فقامت بطرده وأقسمت بألا تنقذه مرة أخرى. لذا تقوم أنت بالتحدث إلى رئيسك في العمل لكي يوظفه. ولكن لماذا يعد محاولة إنقاذ من يدمرون أنفسهم خطأ؟ ذلك أننا لا نستطيع أن نغير الناس أو نحل مشاكلهم بدلا عنهم، ومحاولتنا أيضا تزيد من سلوكياتهم المدمرة، غير أنهم يدمنون اعتمادهم علينا. لديك طرق جديدة لمساعدة الذين يدمرون أنفسهم. 1. اشرح لهم سلوكهم في وقت مبكر، واخبرهم بما تريد منهم فعله. 2. سامحهم على أخطائهم واطلب منهم مسامحة أنفسهم. 3. شجعهم على التعرف على أي نوع من الخجل لديهم وإظهاره ورفضه. 4. البدء في عملية تدخل طارئة بمساعدة المختصين. ربما يتقبل بعض من تحبهم حبك ويحاولون تغيير مسار حياتهم، وربما يحررهم رفضك لإنقاذهم وأسلوبك الذي يحترمهم وتقبلك لهم، ويدفعهم إلى إنقاذ أنفسهم، وستكون في مكانة جيدة بالنسبة لهم من أجل دعم شفائهم وتغيير حياتهم، وستظل شخصا لطيفا. الخطأ التاسع والأخير: حماية من يشعرون بالحزن. الحزن هو تكيف مؤلم يجب علينا جميعا أن نقوم به. عندما يسبب لنا أحد الأشياء مشاكل صعبة
أو يقوم بتهديدنا. يركز هذا الفصل الأخير على الحزن المدمر الذي يتحمله الأشخاص بسبب موت شخص يهتمون به، وكيفية مشاركتهم أحزانهم. وبمجرد أن نستوعب أن الحزن عملية طبيعية ومصدر مفيد للتطور، فبإمكاننا أن نكون صبورين مع الآخرين وهم يحاولون استعادة حياتهم الطبيعية بعد خسارتهم. والأساليب الخاطئة التي نتخذها هي: نتظاهر بأننا أقوياء ولا نقهر، نتجاهل ذكر الموت أو الفاجعة، نثرثر بمواضيع لا تهم، نستخدم العبارات المخففة، نحاول إبهاجهم، نعطيهم النصيحة، نستخدم العبارات الرقيقة المعتادة الخاصة بالمشاعر، نقترح مساعدة لن نستطيع أو لن نقدمها. وعندما نظهر أمامهم متصنعين أننا أقوياء، يزداد شعورهم بالضعف. وعندما نتخذ أسلوب الصمت ونفترض أن عدم ذكرنا للشيء المفجع أو الموت مثلا يجنبنا زيادة ألمهم أو يساعدهم على الفرار منه. ولكن بدلا من ذلك، فعندما نجعلهم يتجنبون الحقيقة التي هي بحاجة لتقبلها، يقوم صمتنا بتأخير العملية وإطالة الألم، وتفشل كل أساليبنا لحماية الحزانة. ولكن ما البديل الأنسب عن الحماية؟ وما الذي سنفعله لنتجاوب معهم؟ الأول هو الحضور التام، الثاني التعاطف مع خسارتهم وألمهم، الثالث أن نتطوع بالمساعدة في اهتماماتهم العملية، الرابع أن نقلل حدة التوتر عندما نشعر به، الخامس محاولة إحضار شيء جميل أو مغذٍ لهم بأي شكل مناسب، السادس أن نشاركهم بعض مفاهيمنا الدينية إذا طلبوا ذلك. هذه الخطوات ستجعلهم يشعرون بالمساندة، وكنتيجة حتمية ستشعر أنت بثقة أكبر بنفسك وستظل شخصا لطيفا. ملخص المفاهيم المستفادة من الكتاب: أن تقبل نفسك بدلا من محاولة كسب قبول الناس، أن تعبر عما تريد بدلا من كبت اهتماماتك المشروعة، أن تعبر عن غضبك بطريقة مفيدة بدلا من كبته، أن تستمع وتتعاطف مع من يهاجمك بدلا من اتخاذ موقف دفاعي، أن تقول الحقيقة كاملة بدلا من الكذب، أن تقدم المعلومات للآخرين بدلا من إنقاذهم بنفسك، أن تساند من يشعرون بالألم بدلا من حمايتهم، وستظل خلال ذلك كله شخصا لطيفا. شكرا للمتابعة. لا تنسى مشاركتنا رأيك في التعليقات واقتراح كتب جديدة لإضافتها إلى القناة.